السلام عليكم الاخوان والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهاركم مبروك. اليوم جيت نوريكم التقاوت. كيف ما كتعرفوا ديما كنخرج منهم كمية ولله الحمد. عندي ال clients ديالي والحمد لله. هاد التقاوت اللي غادي نهضر لكم عليهم ما كنديرش الزيوت مهدرجه، بالزيت البلديه، بالزبده حيوانيه، بالزيت الجلجلان البلدي، باللوز، بمكونات ديال الدار. كاين الناس اللي كتاخذ من عندي راه عارفه علاش كنهضر. بواحد التعليكه ما نقولش لكم، كيجيو معلكين مقومين داوين على روسهم بثمن مناسب. déjà حاطه لكم الفيديو في القناه. قلت هنا راه بديت كنعبر، قلت ضروري ندير واحد short vidéo واخا غير خفيف ظريف بثمن مناسب. اللي بغى تواصل مع اللي بغى تقاوت يتواصل معايا. تقاوت معلكين مقومين كيف ما كتشاهدوا، راه ما نقولش لكم واحد المذاق فيهم خطيرين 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 الاخوان والاخوات. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا.